السلام عليكم خوتي، رانا في ال port هنا تاع الماريا. تدخل عادي يعني كاش مشكل، اي واحد يدخل. هنا وين يجو كرارس باه يستفوك. هاملك السعودية خوتي، هام سبحان الله. يا كاين بابور يروح لوهران، جوز في يوتيوب. هذا يروح ناظور المغرب، اسمه ليماسول، compagnie واقيلا ليماسول. خلاص راك تشوف معمر ال port، البويرتو هذا معمر. سقسيت شحال يدير عاملك رايح المغرب. كاين compagnie، كاين بابور يروح لوهران. لما تبوكيش اونلاين دخلت داخل سقسيت، parce que كاين اللي يشروه رخيص ولا تشري قبل عندها 2 months، شهرين ولا شهر، كان يدير 500 بونتا، 600 اورو aller-retour. دوك سقسيتو ولا ما بوكيتش aller سقامك 600 اورو aller simple le 25. بصح شو رانا 21 25 على 4 ايام يسقام لك 600 تما. بصح ولا تبوكي قبل 600 اورو بالك الجزائر وهران aller-retour. عندهمش Alger، عندهم وهران ولا الغزوات والله ما على بالي. هذيك هي واقع الغزوات هي. هاك شو هذا تاع السعودي يا اخو، لا واسمو Prince عبد العزيز. هاك شو جا الكارا الياخت تاعو هنا يلقوها. عايش يا الزوالي. دوك هذا بابور اللي راح المروك. هادي وريتكم رابي، نزيدو ندور لكم الان، ندور لكم. انا في الماريا هنا. هاي تشوف كراس كاع يشوف مطرطق سكروم holiday vacances دراري. انا اليوم le 21 juillet 21 of July. كي تدخل الطوموبيل تجوز عند هاد الزوج يقيديوك، هي الدخلة مالها تدخل ملها يقيديوك. هاك شوف مطبقة، شوف مع الباب زيرية كاع مع أهل البلاد. هاك الناطور ما رخيص باطون ال boat ماشي كيما حنا، هما 40 يورو راك في بلادهم، ولا 100 يورو 100 اورو. شوف طلطك ليه، شفت كاع جاهم la Hollande تاع فرنسا، كاين تاع اسبانيا. كان اللي راح voyageur يدخل من الفوق. ها هذيك اللي قلت لك 40 يورو، 40 يورو راك ميلي ناطور. هاك مطرطق كاع عليه. كاين اللي جاو من فرنسا، كاين اللي جاو من la Hollande، كاين اللي جاو من الالمان، كاين اللي جاو، هادو هما اللي شفتهم بزاف. مطرطق ليه. هذا هو البابور الاخر. ويضرب يضرب حتى لتحت. ها يا خاوتي وريت لكم برك كيفاش انا ال port. هلايا تهلاو في روحكم ان شاء الله.